قديم الزمان في واحد المنطقة معروفة بالهضاب والغابات الضبابية، بالتحديد في فرنسا. كان كيعيش واحد الرجل نبيل سميتو غيمودان. واحد الليلة فاش كان كيصيد في الغابة تلف على الطريق، هو يتلاقى واحد المرأة. هاد المرأة كانت عندها واحد الجاذبية واحد الكاريزما سحرية، وكانت زوينة. كانت جالسة حدا واحد النافورة مائية. ميسولين وغيمودان اتفقوا انهم يتزوجوا من بعد مدة، ولكن ميسولين شرطت عليه واحد الوعد انه عمره ما يشوفها نهار السبت، ولكن هاد الزواج غادي يرزقهم بالغنى والسعادة. غيمودا حيتاش كان كيبغيها قرر انه يتزوج بها وقبل بالشرط ديالها، فتزوجوا واحتفلوا، وفعلا الزواج ديالهم جا بواحد الرزق اللي ما يتخيلوا حتى واحد. عاشوا في الوفرة وراحة البال، وما كان ناقصهم حتى خير. بناو القصورة والبلدان والديور، وغناو حتى السكان ديال البلاد، جابوا الخير والكنوز للشعب ديالهم. وات دازت ميلوسين ولدت بزاف ديال الاطفال. هاد الاطفال كل واحد كيتزاد بشي حاجه غريبه. كاين اللي يتزاد بيدين السبع، واحد زاد بعين وحده. رغم ان غيمودا كان كيحب عائلته بزاف، وعمره ما كان كيتساءل على السر الغامض ديال ميلوسين. حتى لواحد النهار غيمودا عطى المجال لشي اشاعات يدخلوا لراسو. هاد الاشاعات كانوا كيدوروا من واحد لواحد، كيهضروا فيها على ميسولين وعلاش كتغبر كل سبت، وان هادشي غريب والناس الاخرين كيهضروا عليها بزاف. الفضول طمع غيمودا. داك الوعد اللي عطاه لمرتو شحال هادي ما قامش بيه، وقرر انه يتجسس عليها. فتبعها للغابه ومشى للنافوره لاول مره فين تلاقاو فيها. اكتشف الحقيقه المره. ميلوسين كانت نصف امراه ونصف افعى. فاش شافها تصدم، تخلطوا عليه المشاعر. فاش رجعت ميسولين وجهها بغضب وبدا كيغوت. اكتشفت الحقيقه ديالك الكذابه. ميسولين بدات كتبكي وقالت ليه الحقيقه، انها جنيه الماء، لعنتها ماماها، فكل سبت خصها ترجع للشكل ديالها الحقيقي. حتى لواحد النهار فاش غادي تزوج راجلها ما غيحافظش على الوعد ديالو ويخون الكلمه ديالها، فبذلك اللعنه ديالها غتكتمل. ورجعت كتبكي وكتبكي. ميسولين في ديك اللحظه تحولت الى تنين وطارت بعيد من القصر اللي كانوا عايشين فيه، لان اللعنه ديالها اكتملت. فتحبسات في واحد البرج، وكيتقال ان البكا ديالها كيتسمع على مدى الغابه باسرها اللي عايشه فيها. فالعبره من هاد القصه ان الواحد خصو يوفي بالوعد ديالو، وخيانه الكلمه تقدر تدمر الحب والسعاده، وان المظاهر خداعه فالجوهر هو المهم. اهلا وسهلا بكم في عالم سيليا. اليوم غادي نناقشوا القصه ديال ميسولين ونحللوها ونفهموها اكثر. فقصه ديال ميسولين هي من الاساطير الفرنسيه القديمه، فيها بزاف ديال المعاني الرمزيه والعبار. فالقصه كتكلم على الثقه والوفاء في العلاقات، وشنو كيوقع ملي الانسان يخون الوعد او يفقد الثقه اللي كانت بينه وبين الاخر. فنحلوا الشخصيات. نبداو بالشخصيه ديال ميسولين. ميسولين كتمثل الغموض والانوثه والقوه، ولكن حتى الهشاشه، لانها محتاجه الحب والتقبل رغم الاختلاف ديالها. والشخصيه ديال غيمودان كيمثل الانسان الفضولي اللي ما كيقدرش يحترم الحدود، وفضوله خلاه يضيع الحب ديالو، وعطى الناس الاجانب مجال يخلقوا الاشاعات ومشى مع هواهم. فالابناء ديال ميسولين وغيمودان كيف ما تذكر في القصة أن كل واحد تزاد بعلامات غريبة، هل اللي تزاد بيد السباع، هل اللي تزاد بشي حاجة غريبة. فهاد الشيء ماشي غير باش يوريو أنهم مختلفين، ولكن عنده معنى رمزي عميق. هاد العيوب اللي فيهم كتمثل الإنسان. معمر الإنسان يكون كامل، ما كاينش شي واحد مثالي. كل واحد فينا فيه شي عيب أو حاجة ما كتعجبوش في راسو. هاد الشيء عنده واحد الفلسفة زوينة، وان الكمال ما كاينش في هذه الدنيا،
واللي كيعطي الجمال الحياة هو هاد التناقض ما بين القوة والضعف، ما بين الخير والشر، وما بين الجمال والعيب. الرمز ديال ميسولين فاش تحولت الحية كيرمز للازدواجية في الطبيعة ديال الإنسان، اللي هو الخير والشر، الجمال والخطر، الحقيقة والمظاهر. القصة كتورينا بلي كل واحد فينا عنده جزء خفي، وما خصناش نحكمو على الناس غير من المظاهر. قصة ميسولين ماشي غير حكاية خرافية، ولكن رمز فلسفي وإنساني كيهضر على الحب، الغموض، والحدود بين الإنسان والطبيعة. وهي من القصص اللي كتبين بلي الإنسان كيقدر يكون عدو نفسه ملي ما كيحترمش الوعود. كنتمنى تكون عجبتكم هاد القصة وأنكم فهمتوها أكثر بهاد التحليل اللي درتو. ولا عندكم شي رأي ناقشوه معايا في لي كومونتير. ولا عجبتكم القصة ما تنسوش ديروا ليا لايك، ونشوفكم في قصة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.